بالنسبة للمثال الرابع، ارجع اعيده هنا. اذا اني منطاني المعادلة تخص التعجيل 4 x زائد 2، وانطاني ال v naught تساوي 10 وال x naught تساوي 0، يريد ال velocity at another distance، عنده مسافة او position اخر ال velocity كانت. اني من القانون اللي انطاني اياه، ال equation a يساوي 4 x زائد 2، اقدر اعوض ال a بدلالة 3 dv على dx، وهذه جاية من الاشتقاق اللي انا انطيتكم اياه، يساوي 4 x زائد 2. نجي ناخذ التكامل لل v dv من v naught لل v، واخذ التكامل ل dx، يعني هنا نضرب ال dx هنا وهنا من x naught لل x. اعوض ال v naught 10، ال x naught 0، احل التكامل، راح يصير v square على 2 minus 10 square على 2 يساوي لي 2 x square زائد 2 x. نيجي طبعا العمليات اللي هذه، حل التكامل او كيف وصلنا لهذه، هذه تجون تطبقوها بايديكم حتى تعرفون شلون تشتغلون رياضيات. من هذه المعادلة ال v ايش راح يساوي لي؟ راح يساوي لي، لانها square اخذ تحت الجذر، 4 x square زائدا 4 x زائدا 100، وهذا اللي اني ردته، اللي هو velocity at others x. شكرا لكم، واتمنى انه تتابعون الفيديوهات وتحلون الامثله بايديكم، وان شاء الله انا انطيكم homework ات اكثر ويكون كل شيء سهل عليكم. شكرا لكم، وان شاء الله نتواصل بفيديوهات اخرى.